السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسبب كورونا بدأ أو بدأت إسبانيا تعرف واحد الركود، واحد الشلل في القطاعات الحيوية ديالها، أو القطاعات اللي قلت ماشي حيوية وحبستهم. ف فمورسيا وحدها عندها 107,1312 عاطل حسب المقرر ديال لينيم. إذا ارتفع عدد العاطلين خصوصا في شهر مارس، أي الشهر ديال الحجر الصحي، إلى أن اعتبرناه حالة إنذار بالنسبة لبداية أزمة قادمة. ومن بين هذه القطاعات المتضررة في هذا الشهر، أولا كاين قطاع ديال الخدمات التي تقدم خدمات للناس، ثم أصحاب البناية، ثم ثالثا الصناعة، الناس اللي يقوموا بالصناعات أو الشركات أو إلى غير ذلك. ثم يأتي في المرتبة الأخرى الفلاحة أو المزارعين، إلا أن هذا ما حبسوش واعتبروه قطاع حيوي، لأن هذا القطاع الحيوي إلى حيدوه ما مشاوش الناس باش يخدموا، يعني المحاصيل الزراعية غادي تخسر لهم، وبالتالي أصحاب الفينكات غيطالبوا بالحقوق ديالهم وب الحقوق ديال الخسارة ديالهم للدولة، وهذا مشكل. الناس اللي ما غاديش تمشي تخدم حتى هي غادي تطالب بالحق ديالها، او كلشي غادي يمشي للطارو، هذا مشكل. الاسواق غادي تخوى من السلع، ومن تما الا بغيتي تجي تشري شي حاجه غتلقاها غاليه. ومن تما اكدوا بان بالنسبه للعيالات هما اللي اكثر متضررات بالنسبه للرجال في هذه الاحصائيات اللي قاموا بها في هذا شهر مارس. وفي الاخير كاين تقرير ديال الضمان الاجتماعي اللي هو تا هو تفقد مجموعه من المداخل ديالو، بل انه تيخرج وتعطي تخفيضات من اجل المواطنين المنخرطين. وبالنسبه اللي متضرر اكثر تلقاو بان جهه الاندلس هي الاولى، ثم جزر الكناري، ثم تتبعها فالنسيا، ومن ثم في مرسيا، لان مرسيا مازال الناس خدامين ومازال الناس متابعين الخدمه ديالهم رغم الظروف القاسيه اللي تعانيو منها.